السلام عليكم متتبعيني الافاضل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وفي صحة جيدة ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اشراق دياموند. كنعتذر على الغياب، شحال هادي ما حطيت لكم شي فيديو. واليوم جيت باش نشارك معكم التجربة ديالي مع الكريم ديال مزيل لرائحه العرق كما كتشوفوا من Nature Soin. هذا الكريم هذا الصراحة زوين بزاف بزاف، ويعني كانت التجربة ديالي معاه زوينة، فلهذا جيت انا باش نشاركو معكم اليوم. وانا ما يمكن لياش نشارك معكم شي منتوج الا انا ما جربتوش على راسي، يعني حتى نجربو على راسي ونشوف النتيجة اللي عطاني عاد باش نشاركو معكم. وراه ربي شاهد عليا، ما نقدرش نشارك معكم شي حاجة اللي انا ما جربتهاش على راسي. هذا الكريم هذا حتى جربته لواحد المدة طويلة وعطاني يعني نتيجة زوينة، ويعني ما دار ليا لا حكه لا حساسية لا حتى شي حاجة، ماشي بحال الكريمات الاخرين يعني اللي كديريهم كيعطوك مثلا كيقدروا يديروا لك الولسيس ولا شي حاجة. هذا لا، هذا ما تخافوش منه، راه على ضمانتي، جربوه بعينيكم مغمضين. هذوك اصلا اللي كيديروا دوك الكريمات يعني هما اصلا ما مخصصينش باش يحبسوا ريحه العرق، اما هذا راه مخصص باش يحبس ريحه العرق، يعني هذا مخصص لازالة رائحة العرق. وكما قلت لكم انا صراحة ما دار ليا لا حساسية لا حكه، ما نوض ليا لا ولسيس لا حتى شي حاجة، يعني كان عطاني يعني نتيجة زوينة بزاف، يعني كانت التجربة ديالي معاه زوينة، فعال بزاف بزاف، يعني زوين بزاف، كيحبس رائحة العرق مزيان وكيدوم لمدة 48 ساعة. يعني الا درتيه كتنساي شي حاجة سميتها ريحه العرق، ماشي بحال المنتوجات الاخرين. كاين شي بعض لي ديال les déodorants يعني كديروهم بحال اليوم الغد اللي كيخصك تعاودي، هذا لا، هذا حتى كدوز 48 ساعة، يعني ما كيعطيوش نتيجة زوينة، يعني دغيا كيمشي المفعول ديالهم. هذا لا، هذا كديري كتنساي شي حاجة سميتها ريحه العرق، ما كتبقايش تشمي في راسك ريحه العرق نهائيا. يعني انا كنصح به الناس اللي كيعرقوا بزاف وكتكون عندهم ديك الريحة وكيتحرجوا مع الناس، كنصحهم بهذا الكريم هذا، غير جربوه بعينيكم مغمضين غترحموا ليا عليه الوالدين، راه زوين بزاف بزاف. انا راه ما جيت نشاركو معكم حتى جربته وعطاني يعني نتيجة زوينة، يعني كانت التجربة ديالي معاه زوينة بزاف، فهذا قلت علاش لي ما نشاركوش مع المتتبعين ديالي. تخافوش منه، راه ما كيدير لا حكه لا طياب كما قلت لكم، ما كينوض لا ولسيس لا حتى شي حاجة. هذا راه كريم مخصص لازالة رائحة العرق، هذا راه كريم طبي وامن ورخيص، يعني فيه يعني ثلاثة الحويجات فيه زوينين، امن وطبي ورخيص، وكيدي مده طويلة، يعني بقى لك حتى لمدة شهرين 3 شهور، يعني ما راه شي حاجة اللي هي زوينة بزاف. هاد الكريم هذا صراحة انا كنستعملو دابا لمدة طويلة، يعني من مده طويلة ما بقيتش كنستعمل déodorant، وليت كنستعمل غير هاد الكريم هذا، صراحة زوين بزاف بزاف. يعني كانت عندي الصراحة انا كنت كنستعمل déodorant، يعني راكم عارفين، يعني ما يمكن ليناش نجلسوا بلا كريم مزيل رائحة العرق، يعني ضروري يكون عندنا، سواء كنتي مراة ولا راجل، ضروري يكون عندك كريم ديال مزيل رائحة العرق اولا déodorant، يعني مزيل العرق ضروري يكون عندك، سواء كنتي مراة ولا راجل، ضروري، يعني في سواء فصل الصيف ولا فصل الشتاء ضروري يكون عندنا. المهم في ايامات كان جاتني واحد بحال الحساسية من déodorant، ما بقيتش يعني كنديرها، كنحس بالطياب بالحكه، رغم انني كنظف الابطين ديالي عاد كندير déodorant، ولكن ما عرفتش صراحة جاتني واحد الحكة واحد الطياب، وانا نقول يعني ضروري خاصني مزيل العرق يعني باش غنحوضو. صافي مشيت لل parapharmacie وانا ناخذ هذا الكريم هذا، جربته، يعني من اول استعمال مشات ديك الحكة وداك الطياب مشاو، والله الا بحال الا كنت كنكذب، غير جربت هذا عطاني واحد النتيجة زوينة بزاف، وحتى ريحه العرق حبسها ليا، يعني ما كايناش كاع ريحه العرق نهائيا فاش كندير هذا الكريم هذا. وانا غادي نبقى صراحة نديرو ديما لانه عطاني نتيجة زوينة بزاف، يعني ما غاديش نبدلو. هذا الكريم هذا راه متوفر في les parapharmacies، الثمن ديالو داير 30 درهم في les parapharmacies. ها نتوما هنا كما كتشوفوا. راه يعني ماشي غير كنديروا غير الابطين ديالنا بوحدهم، لا، يمكننا نستعملوا حتى ليدينا، رجلينا. يعني الناس اللي عندهم ديك الريحة في الرجلين ديالهم يقدروا يديروه رجليهم، ما كيخليهمش يعرقوا وكيحبس ليهم الريحه. وكذلك حتى اليدين اللي كانوا كيعرقوا يمكن لينا نستعملوه ليهم، راه زوين بزاف بزاف يعني ما كيخليش ديك الريحه، يعني كما قلت لكم راه كيحبسها. طريقه الاستعمال ديالو هنا كما كتشوفوا هنا في العلبه، يعني يستعمل يوميا بعد كل تزين او حمام او دوش على بشره سليمة نظيفة وناشفه. يعني من ورا الدوش ولا الحمام يعني نستعملوه، ما كيخليش لنا ديك الريحة نهائيا. والثمن ديالو كما قلت لكم راه 30 درهم في les parapharmacies، يعني ثمن في المتناول يقدر اي واحد يشريه. هذا راه طبي وامن ورخيص، يعني ما عندكم مناش تخافوا منه، فيه غير المواد اللي مزيانه، ما فيه حتى شي مادة مضرة بحال الكحول، البارابين، لا، ما فيه حتى شي مادة اللي مضرة، فيه غير المواد اللي مزيانه. انا كنصحكم بزاف بزاف هذا المنتوج هذا، غير جربوه على ضمانتي بعينيكم مغمضين، راه ما غاديش تبقاو تستغناو عليه. راه ما كيدير لا طياب لا حكه لا حتى شي حاجة، ما كينوض لا ولسيت لا حتى شي حاجة. راه حيت مخصص هو غير لازالة رائحة العرق، يعني طبي، ما عندكم مناش تخافوا منه. كنصحكم به بزاف بزاف. وما تديوش على العلبة دايرة بحال هكا، غير مع كنستعملها هي شوية دايرة بحال، هي العلبة دايرة بحال ديال بيبي سيت، دايرة بحال هذاك الشيء، علاش ولات ليا بهذا الشكل هذا، يعني ماشي بحال دوك اللي كيكونوا شوية، هذه شوية العلبة شوية قاصحة كما قلت لكم بحال بيبي سيت، داكشي علاش كتولي بحال هكا. سمحوا لي ما تديوش عليها. المهم غادي نوريكم كيفاش كيجي، يعني كيفاش داير. هو راه بدون رائحة، راه ما فيش هذا الكلام هذا، راه ما فيش الريحة. ها نتوما، ها هو غنجربوا معاكم. ها هو شوفوا بعدا كيفاش كيجي. وهذا وكنبداو ندلكو فيه بحال هكا على الابطين بحال هكا. هانتوما راه كيدخل في البشرة، خصكم تدلكوه مزيان. المهم هو ماشي الضرورة زعما انكم تدلكوه مزيان، لانه الصراحة راه كيعطي نتيجة زوينة، يعني ما كيخليش رائحة العرق الصراحة. يعني غير صافي كتحطوه هكا على البشرة ديالكم، ماشي بالضرورة كما قلت لكم تدلكوه، تحطوه على البشرة ديالكم صافي كيكون كافي، غيعطيكم حماية اللي زوينة بزاف. انا فقط غير بغيت نوريكم كيفاش كيجي. المهم هو راه هو هكا داير، هذه هي العلبة ديالو، وريتكم هنايا كيفاش داير من الداخل، كيفاش كيجي. ها هو، وانا راه درت ليه وما راني خدمته مزيان على يديا، ها هي ما بقاش كيبان صافي، كتمتصوا البشرة بسرعة. المهم ها هو الكريم ديالنا. المهم ها هو كما كتشوفوا هنا فيه 30 ملي، راه كيدي الصراحة، راه خايبة لكم صغير والله الا كيدي المدة ديال شهرين، 3 شهور، شهرين ونص. ها نتوما، لا يتسبب في انسداد مسام البشرة ويضمن مفعول طويل الامد. وصراحة فعلا والله العظيم راه عن تجربه البنات، وما فيش الريحة كما قلت لكم. الثمن ديالو في المتناول، كيبقى يعني كريم طبي امن ورخيص زوين بزاف، يكون هو الاختيار المناسب للناس اللي كيعرقوا، اللي كتكون عندهم ديك ريحه العرق قوية، راه كيحبس ريحه العرق. راه تنساو شي حاجة سميتها ريحه العرق والله العظيم المدة ديال 3 ايام. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لايك، وكنتمنى تكونوا استفدتوا. يعني الناس اللي كتكون عندهم ريحه العرق قوية وكيبغيو شي حاجة اللي تكون زوينة تحبس لهم ديك الريحة وينساو انهم يشموا في راسهم ريحه العرق، هذا غيكون هو الاختيار المناسب لكم. وراكم عارفين حنا دابا مقبلين على فصل الصيف، واصلا كما قلت لكم سواء كنا فصل الصيف ولا الشتاء راه ضروري خاص يكون عندنا كريم مزيل لرائحه العرق، يعني خاص ضروري يكون عندنا شي حاجة اللي كنحبسوا بها ريحه العرق، يعني مزيل لرائحه العرق وصافي. المهم انا هذا علاش جيت نشارك معكم هذا الكريم هذا، وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا وعجبكم الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لايك وشي commentaire زوين بحالكم. واللي كيشوف القناة اول مرة ما ينساش الضغط على زر الاشتراك مع تفعيل الجرس باش يتوصل بكل ما هو جديد. بطبيعة الحال الا جات على خاطركم، في حاله الا جربت شي منتوج عاوتاني اخر غادي نشاركو معكم حتى هو، ما غنبخلش عليكم. وشكرا لكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. وصيامكم مقبول وفطوركم شهي. شكرا بزاف على المشاهده، الى اللقاء.